لا بس حلوه ولا حماده البتاع اللي انت جايبها من بره دي، لا وشكلها يفتح النفس حاجه، اللهم صل على النبي يعني. لا هو اكيد طعم يا حاج. ها. لا ما انا لسه بقول له الحاجه بتعملها احسن من كده، مش عارف بيروحوا يضيعوا فلوسهم بره ليه. بس مش مشكله. تعمل لنا ايه؟ لا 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 لا، تعمل لنا ايه؟ لا مش حكايه كده. ده هو يعني خلاص لا. طب خلاص ماشي، هستنى طبعا بتاعتك يا حاج، هديها له. طب ادوقها ينفع ولا لا؟ لا طبعا هستنى بتاعتك، بتبقى احلى وطريه كده. اتفضل يا حماد. الف هنا. الف هنا. لا حماد طعمها حلو مش كده؟ وشكلها بتبظ وهشه كده معاك. اكل اختك معاك، اكل اختك لحد ما امك تخلص اللي بتعمله ده. يا حاج خلصتي؟ ايه دي؟ لا اله الا الله، وقال لله يا حاج. ربنا يجعلها اخر الاحزان يا رب ان شاء الله. يا ايه دي ايه دي يا حاج؟ دي ايه اللي محشي دي؟ عجوه؟ لا اله الا الله. يا حاجه اللي معاهم دي نوتيلا، اللي بره دي نوتيلا ما كانتش عجوه. لا واحد طبعا، بتاعتك احلى طبعا وهشه ما شاء الله. لا هشه حلو. هشه جميل. اه مش عايز واحده عجوه مثلا وتجيب اخر واحده اللي قدامك ده يا حماده. لا طبعا، ما انت هقول ايه؟ انا هقول ايه؟ ماشي. دي ايه يا حاجه اللي سويتيها؟ ولا حاجه.